السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ بخير؟ صحة؟ لاباس؟ نتمنى تكونوا في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نديروا الحريشات صغارين. المرة اللي فاتت عملنا حرشه كبيرة ودابا غنديروا حريشات صغارين. عندي تما كيلو ديال السميده رقيقه ديال الحرشه اللي عملت لها كاس ديال الزيت مخلط بين رومية وبلديه فقط. هذاك الشيء اللي عملت وبسبستها مزيان ونقصت واحد شوية كما كتشوفوا معايا، ماشي بزاف، قولوا داك 250 غرام. عملت تما واحد الشاصي ديال خميره الحلوى وجوج معلقات ديال العسل، هذيك معلقه صغيرة ومعلقة ديال الخميره الفورية. الحرشه الاخرى ما كنديرش فيها الخميره، وهذه ضروري ما كتكون فيها الخميره الفورية. عملت تما واحد شوية ديال الملحة وكنبدا نخلط بالماء، الماء يكون دافي. هزت لي هذاك اللي بقى، هز لي نسيترو ديال الماء وواحد نص كاس ديال العنبه. كنبقاو نخلطو برؤوس الاصابع، ما كنديروش الكف ديالنا، الحرشه ما كتعجنش، كنبقاو ندوروها غير فحال هكا بشوية. انا غير مزربه الفيديو، وكندخلو فيها رؤوس الاصابع هكا كاملة حتى كنحسوا بها بانها تبست مزيان وتخلطت مزيان وما بقاوش فيها داك الكويرات ديال السميده. كنخليها ترتاح، خليوها شحال ما بغيتو. الحريشات الصغار كيبغيو يكونوا خامرين. هنايا خليتها انا غير ربع ساعة، نتوما خليوها نص ساعة، خليوها ساعة، خليوها ساعة ونص، مهم ماشي مشكل. هي كتبغي الخميره حيت هذاك اللي في الزنقة راه كيخليوها ليلة كاملة باش كيجيو رطبين ومفشفشين. انا خليتها ربع ساعة هكاك وجاو زوينين. صافي هنايا عندي واحد ال moule ديال الحريشات، عندكم ديروه، ما عندكم شي يمكن لكم ديروا داك الغطايه ديال الشوكولاط هذيك. قبل ما نشري هذا انا كنت كنعد العيب هذيك، حتى هما كيجيو مزيونين، غير شنو كيجيو صغارين على هذا. هذه كتجي الا بغيتي تجيك معاوطه كتعمل هذا السلك وصافي. صافي هنايا كنعاوطها فحال هكا، كنهز شوية د العجينة وكنديرها في داك السميده. البوطه عندي طافية باردة، تا نعدلهم هيدا كاملين بثلاثة بيهم، وديك الساعات عاد غنشعل البوطه. الحريشات صغار حتى هما كيكونوا في بوطه مهيله، ما كيكونوش البوطه عالية، وكيطيبوا على خاطرهم باش كيجيو محمرين وكياخذوا داك اللون الذهبي وكيطيبوا حتى من داخل. كما شفتوا معايا هنا يبداو كيتنفخوا واحد شوية، قلبتهم غير يبداو يتنفخوا معاكم قلبوهم باش يجيو رطبين من داخل. صافي هنايا كنبقى نحركهم وكنبقى نعاوطهم فحال هكا باش كياخذوا داك اللون، كيجي عليهم داير كامل كما كتشوفوا معايا. صافي هنايا كنستمر فحال هيدا. حتى كنسالي الحريشات ديالي. هانتينا كيما كتشوفوا كيجيو محمرين وكيجيو رطبين من داخل. كنستمر فحال هكا حتى كنسالي. انا من بعد درت جوج مقلات باش عاونوني ساليت دغيا. هنا راه باقا ما ساليت، نفتح معكم وحده نشوف تشوفوا كيفاش معايا كيجيو من داخل. كيجيو رطبين وكيجيو رقاقين ماشي غلاضين، ما فيهم لا زبدة ولا حليب. هانتينا اختي كيفاش كيجيو. ولا عجبك الفيديو ما تنساش اشتراك و like، وفيديو الجاي ان شاء الله. في امان الله.